دابا السلام عليكم. دابا راح نمشيو بالرياضة، غادي نطلعو للقصر من الجبل، واخا الجو سخون شوية، mais الحمد لله اليوم 26 بخير، ça va، نفس الوقت ولا الجو زوين شوية. 26/8. اما الايامات الاخرى ما كنتش انا في المال، mais تيعاودو برد العافية، كتشعل العافية، ولكن في المغرب كامل الى المدن الساحلية تقريبا. دابا نرجع دير واحد دايرة معايا القصر. OK. جو غابوي بامتياز، جبلي. ملي كنا صغار ما كناش ندوزو، ما تنمشيو، ما تنتبعوش هاد الطريق، تندوز تنختصرو الطريق. كاين واحد raccourci من هنا وتنطلعو، ولكن ديك الساعة كنا صغار صحة كما قالوا. عندي ندير لك الدورة زعما كاملة، باقا شي لافان واقيلا غادي ندوزها من هنا. من الأحسن دابا عين سردون منين دخلها الإسمنت بلات، ملي كانت في الأول طبيعية كانت مزيانة، كانت فيها كانت واحد الحوتة، الحوت اصطناعي. 4 هاد الأسطورة تتقول ديال مورا 4، شي واحد من الناس ديال حي الصومعة، الشرفاء ديال الصومعة، قالك تيحلم بلا جا عندو الولي الصالح باش معروفة بني ملال سيدي بالقاسم الصومعي، جا عندو قال ليه خص تمشي تحيد دوك السبوعة وديك الحوتة، ويهز الفاس وطلع بكري. وديك الساعة كان ما كانت لا حراسة لا والو، هذاك الشيء طبيعي زوين، ويطلع وجو تيهرس في داكشي صافي تطيح داكشي كامل. ولي تا من بعد اللي تعتق باقي لا ما عرفتش انا القصة بالضبط، ما نعرفش، غير لقطات كناخذ من هنا ومن هنا. ها الطريق اللي كنا نديرو من ليه فوالا غتخرج ليه، باقي قربنا شوية. ها بنوريكم واحد النبتة، هاد النبتة الزقوم، هذا هو العسل ديال الزقوم، تيقولوا العسل ديال الزقوم، هذا هو العسل الحقيقي ال pur ديال العسل، تستخرج من هاد النبتة الزقوم. زقوم كاين في آية قرآنية، نذكر في القرآن. هذا صنوبر، هذا جبوج، oui هذا واحد الولد هابط في مزلق. القصر تيبان هنا. ليت الشباب يعودون، ماشي شباب عا صغر. ها الولي صالح قلت لكم ابو القاسم الصومعي هو هذا، ما نعرفوش يبان لكم ولا لا. الصومعة ديالو المسجد حداه، المسجد هذاك المسجد فين مدفون حداه، راه صومعة حداه شوية تتبان. ولا باس قربنا، لكن كون درنا ديك الطويلة غادي ناخذ الوقت غادي ناخذ الوقت بزاف. هذا الدوم، هذيك الشجرة ديال اللوز راني مشى اللوز يبس كاع كلشي قصح. ايوا لاباس. هاد الطريق اللي كنا غادي نجيو، هاد الطريق اللي درنا. احسن وقيته لزيارة مدينة بني ملال هو شهر 2 شهر 3، خصوصا شهر 3 الا كانت الشتاء براه bien sûr تيكون الثلج، تيكون الجبال، تيكون زوين، كلشي خضر، تكون الماء كتير. شحال بقى لينا شوية. D'accord. مرة ندوركم شي الخضورية. سبحان الله، شي بلاصة اللي فيها الماء خضراء. حنا قربنا. هنا تيكون واحد بحال فهمتي يرتاحوا كيف الإبل، تيتصوروا بهم الناس، الإبل والخيل les poneys، poney canadien، poney mexicain، argentin. OK enfin نتاعي. ايوا هادي الطريق ديال الطوموبيل اللي عنده طوموبيل. كاين هنا هادي راه طالعه من لهيه، الطوموبيلات طالعين وتدور على داك الجبل الصغير وتجي من هنا. وكاين الطريق ثاني به الفوق، هادي كتطلع الجبل، هاديك دابا نديكم ثاني واحد جولة أخرى تماك. تيقولوا ليه Tir aux Pigeons، داك الجبل تما كان تيتعلموا، تيديروا الصيد، تيتعلموا الصيد، تيطلقوا الحمام، تيطلقوا هذوك les disques وتيضربوهم. وواحد الوقيته كان تيعدموا فيهم هذوك الناس القدام، هذوك les prisonniers القدام اللي عندهم، اللي تيديروا دوك الجرائم القدام. بحال الاسطورة ديال حمان. شي واحد تيقول لي حمان كان اختصاص ديالو تيشد العيالات وتيقطع لهم ودنيهم. المهم اللي عرف شي معلومة كثيرة يديرها لي في commentaire. كان جابوه دوروه بنينه كاملة ورابطينه في شي Land Rover وربطوه بسلسلة بسناسل وجابوه حتى لهنا وقتلوه. هاد الجبل هذا بالضبط هذا. المهم القصر هو هذا وطريق اخرى. هذا شي بحر تيصاوبو فيه هذا بحال restaurant ولا قهوة ولا. انا دابا نطلع نوريكم باقيين في les travaux. واش نحق ندوزو ولا لا؟ ندوزو ناخذ الاذن وندوزو. OK ça va خويا نطلعو ياك معليش؟ نطلعو معليش؟ اش غيكون هنا restaurant ولا قهوة؟ عليكم الله. هذا كما قال الاستاذ ديال القهوة، هذوك اللي عرفتيهم هنا ديال الحراسة، حراسة من الجبل. شوف شحال بعيدة تيحرسوا الغابات. OK هذيك الطريق هي اللي تتهبط تحت، راه فين غادا شفتو مشات هذا هبطات. هادي هي مدينة بني ملال تقريبا. منظر ماشي عام ولا المهم شوية. هاد الزيتون كامل هذا بلاتي نوريكم مرافق ديال السياحة، القهاوي، مطاعم، ماشي parking. كاين parking ها هو parking ها هو ديال الطوموبيلات، ها فين واقفين الطوموبيلات تحت داك الشجر كامل. تيهز تقريبا شي 300 طوموبيل 400 وقيلا. OK هذا منظر عام تقريبا بني ملال. هاد الزيتون هذا اللي قلت لكم هذا تيقولوا ليه الحفرة، الحفرة فيها هاد الزيت ديال هاد الزيتون احسن زيت في العالم. oui في العالم، انا تنقولها تنتحمل مسؤوليتها، احسن زيت في العالم. oui الزيتون ديال هاد البلاصة حفرة. من تما هذيك بساطة كاين بساتين داخل، كاين في الاول هادشي مغول بزاف كبير، ما فيش الناس، مغول تيخرج في عين تامكنوت، عين اخرى تامكنوت. دابا راه داروا ليه الطريق، داروا ولا مدار سياحي. تنهبطوا لتحت ونوريكم اللي بغى يدوز يمشي على رجلو. وهذا هو القصر. وقيلا بغا يصوروا تيديروا فيه الافلام، وقيلا تيديروا فيه الافلام. طوموبيلات الحراسة 24 ساعة على 24 ساعة، حارس ليلي ونهاري. قهوة يطلع لها عندها رائعة جدا. تكون شي وقيته رتي ولا هادشي كاع بيض كلشي تحت الجسد، كلشي منظر رائع جدا. Ok donc ال passage حتى بالنسبة les handicapés. عين اسردون. بالنسبة اللي عنده، اللهم عافينا، الناس اللي مساكين عندهم كروس وهداك الشيء، يشوفوا شي واحد يساعدهم غير يطلع حتى لهنا، الطوموبيل توقف هنا ويطلع. غير هو ما داروش هنا يكون lisse la pente lisse. ما داروش lisse ولا ما حيت مازال les travaux، كاين les travaux. الطريق اللي كتكون طالعة من بوشوش، هاد الطريق ثاني بوحدها رائعة جدا. أنا اليوم جيت على رجلي، سخفت. ولا إلا بغيتي تصور مزيان، إلا بغيتي تصور مزيان خصك تجي على رجلك. الطوموبيل تيدوز داكشي مزيان، إلا بغيتي les détails. باقي les travaux. نوريكم شنو كاين فيه من الداخل. هو مقفول، مسدود مسدود، donc مازال فيه les travaux. اللي فيه الداخل هذا من هادو، وكاين غادي يبقى يديرو فيه الفيلم. كنا تنطلعو الفوق، والله الا كنت تنطلع الفوق انا ليه تنطلع الفوق في العيد تنكون واحد تيجيب شوية د اللحم من دارهم، شوية د اللحم، وتنطلعو الفوق وتنشربو العافية. كاين واحد من الداخل ماشي دروج، غير واحد التقبات فيها تقريبا 40 سنتيم على 40 سنتيم، وحده تتلوح الاخرى، فيها étage الاول، premier étage، deuxième étage، troisième étage، troisième étage. وبين l'étage كاين مترو، واش تقريبا مترو 8، مترو 78، مترو 88. باقي عاقل على هاد l'information. كانوا شي مرة جاو les touristes هنا وبقيت لاصقهم من اللور، تيقول لهم هذاك اللي كي تيقول لهم هنا. كنا نطلع الفوق ليه تنعمرو، تنطيب، تنجلسو نشويو الحال، وتيجي العساس تيبدا يعاير فينا، تيقول هبطو، ما تيقدرش يطلع مسكين وتنطلع. هي كاينين des villas الفوق في الجبل. كاين غير واحد المسجد اللي كان بنا سيدنا، محمد السادس الله يشافي لينا، راه واعر. تنديرو نعاود لكم القصة ديال هذاك المسجد كيفاش. Et voilà notre objectif. والله منظر شحال رائع جدا. شنو هنا؟ ملي كنا نطلع. ماشي عندي يطلعوا الناس طرف. ماشي بالكم واحد القصر اخر صغير هذاك، نشوف. وي هذا القصر هذا، المهم انا غادي نقول لكم داكشي اللي عرفت اللي سمعت. هذا القصر هذا كانوا بناوه، كانوا سمعوا بلا راه العين بغا يديوها، كاينين. المهم نقول لكم السمية ديال القبائل ولين شكون. ما نعرف، اللي عرف شي حاجة يكتب في ال commentaire. كاين ايت عطا و ايت بوزيد بيديو، قال لك شي جاو شي وحدين بياخذوا العين، هما يبنيو داك القصر على الحراسه، تيحرسوا على العين منه. دابا ولا فيه غير الاطلال، تجيب الوقت شوية ونمشيو ليه شي مره، تاني تيبرد الحال ماشي دابا. الناس مسخونية. ها زيت لكم راه الطريق اللي دارو صوب ديال المطار السياحي اللي بغا يطلع على رجلو، تدخل من سيدي عبد الحليم، حي سيدي عبد الحليم مديولة تمكنونت، وتطلع على رجلك. لا راه كتبان الشجر. فرحين قلت لكم ديال السيارات، او دابا تيبان لنا مزيان. حراسة 24 ساعة 24 ساعة. عندك مطاعم، piscine، كاع هاد الحي هذا عياط، تسمى عياط، تيكريو فيه الناس الديور، اللي بيكري شي دار ولا شي حاجة، الكراء اليومي. وكاين هيك كاين تسليت، عياط، ورباع، هادو كاع تيكريو فيهم الناس. كان شوية ديال الديور. العراصر فيهم الجنانات، فيهم برقوق، خوخ، شهدية، ليمون، مزرعة. في الموسم ديالهم تيخرجوا. هادو الناس تيخرجوا هادشي في الشباكي وتبقى يبيعوهم انا في الطريق. مراكش، طريق مراكش، طريق مراكش، طريق الدار البيضاء. وهنا تنتهي الرحلة ديالنا. شكرا على المتابعة، ما تنساوش خوكم like، j'aime، abonner. شكرا على المتابعة. bye.